هو فعلًا لو أنا كتمت العطسة عيني هتطلع من مكانها؟ طب الأول نعرف إيه هي العطسة. العطسة رد فعل طبيعي من الجسم عشان يحمينا من الأتربة، يحمينا من البكتيريا، يحمينا من الفيروسات اللي داخلة جسمنا، وفي نفس الوقت يطلّع المخاط الزيادة أو البكتيريا أو الفيروسز الموجودة في جسمنا. وطبعًا في أسباب تانية كتير غير الحماية. قبل ما بنعطس جسمنا بيبتدي يحصل فيه حاجات كتير، بيعمل ضغط جامد جدًا على الرئة وعلى الزور وعلى الجيوب الأنفية وعلى مناطق كتير في الجسم عشان يقدر يطلّع العطسة لأبعد مسافة ممكن. يعني سرعة العطسة بتوصل ل160 كيلومتر في الساعة تقريبًا. فتخيلوا لمّا نكتم كمية الpressure دي لجوّه، إيه اللي ممكن يحصل؟ أول حاجة ممكن يحصل لنا التهاب في الأذن الوسطى، خصوصًا لو عندنا برد، لإن إحنا رجّعنا الفيروس تاني مكانها بس بضغط. ممكن يحصل ضرر جامد جدًا للأوعية الدموية بتاعة الودان أو بتاعة المناخير أو بتاعة العينين. ممكن يحصل ضرر لطبلة الودان، ممكن يحصل ضرر للحجاب الحاجز، ممكن تعمل مشكلة للحنجرة بتاعتك، ممكن تكون مؤقتة وممكن تكون جامدة جدًا زي ما حصلت مع واحد قبل كده. ممكن تكسر ضلع من الضلوع لو أنت عضمك ضعيفة أو أنت حد كبير. الحاجات دي ممكن بعضها يحصل لناس وممكن بعضها ما يحصلش لناس، طبعًا كلنا بنختلف. الواحد دايمًا ياخد باله لأن ممكن حاجة صغيرة مع الوقت تكبر. يرحمكم الله. وبليز استخدموا مناديل أو القلب بتاعكم، أو لو الموضوع ما فيهوش أو الدنيا متأزمة وأنت في وسط ناس، يعني حاول توجه العطسة بعيد جدًا عن أي حد. صحيح، وعينك مش هتطلع من مكانها لو أنت كتمت العطسة، بس بليز ما تجربوش الحركة دي. بس كده، خدوا بالكم على صحتكم. يعني حاولوا تبعدوا الفيروسات عنكم وعن الناس. يومكم جميل ومبسوط.